شحال هذه كان عندي مشكل مع شعري كيطيح لي على عينيا وداك الشيء، ولكن دابا راه ولا عندي مشكل مع نسيبتي. دابا وليت عزيز عليها شوية بزاف، وزعما ما درتش ليها علاش تبغيني ولا شي حاجة. دابا كانت عندها واحد الدويره عامين وهي دايرة عليها وكواك للبيع. نطي انت يا انا بالخف تصويره ثمن التليفون وها هي في افيتو. تبعت ليها في 3 ايام. مبروك عليك ماما. ايوا سيد الرجال ديتيه انتيا. صافي وليت انا هو فكاك الوحيد ديالها. يعطيك السر انا بعيدة يخطك عليا. والمشكل الجديد دابا هو كيفاش ندير خايب مع نسيبتي باش ندير زوين مع المدام. والله لا ما درت شي حاجة راه افيتو اللي مجهد. ما كتيقيش. مع افيتو ديما بخير.